بيف استراجانوف أكلة الطاسة الواحدة بدون تعب ولا مجهود في المطبخ، وبدون كريمة طهي ولا مكونات مكلفة، وأحلى كمان من المطاعم. هنستخدم لحمة ستيك نقطعها كده شرايح ما تكونش سميكة قوي علشان ما تاخدش وقت في التسوية. نضيف عليها معلقة من الملح والفلفل الأسود ومعلقة كبيرة من الدقيق. نقلب كويس قوي. طاسة فيها كده معلقتين من الزيت ومعلقة كبيرة من الزبدة، وأول ما يسخنوا ننزل بقطع اللحمة تكون جنب بعض ومش فوق بعض. نحط كده عودين من الروزماري، وأول ما اللحمة تستوي وتاخد لون حلو من الجنبين نحطها في علبة ونقفل عليها كويس جدا علشان ما تنشفش. نفس الطاسة نحط فيها معلقة كبيرة من الزبدة وبصلاية كبيرة متقطعة حتت صغيرة مع معلقة كبيرة من الثوم المفروم، 300 جرام من المشروم الفريش، ونقلب كويس جدا. وبعد كده نتبل بالملح والفلفل الأسود ومعلقة كبيرة من الدقيق. نرجع نقلب كويس قوي ونضيف كوباية كبيرة من شوربة اللحمة أو شوربة المرقة ونقلب كويس قوي. بعد كده معايا كوباية كبيرة من الحليب الدافي، نص كوباية من قشطة وش اللبن، ونقلب كويس جدا. نضيفها كده على باقي المكونات ونقلب. ومعايا نص كوباية من الساور كريم، هضيف عليها معلقتين كبار من الصوص علشان يعادل كده درجة الحرارة وما يكونش فيها أي تكتلات. نضيفها مع معلقتين كبار من المستردة ونقلب كويس جدا. بعد كده نضيف قطع اللحمة اللي احنا سويناها ونقلب كويس قوي، ولازم الصوص يكون قوامه كده متوسط وما يكونش تقيل قوي. أنا هقدمها مع الرز الأبيض، ممكن تقدموها مع المكرونة زي ما تحبوا، طعمها يجنن ومفيش داعي أبدا تاكلوها في المطاعم. بألف هنا وشفا وباي باي.